السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجدوا واحد لاباناكوتا اللي كتجي رائعه وسهله. ويعني هاد لاباناكوتا راها كنديروها بلا كريم ليكيد ومع الحليب. كتجي يعني رائعه وسهله، وغادي نخليكم مع المقادير باذن الله. Alors, aujourd'hui, nous allons préparer la panna cotta. Donc, nous avons besoin de... là, j'ai des feuilles de gélatine. عندي هاد الأوراق تاع لا جيلاتين، عندي بهم 3 feuilles de gélatine. لا جيلاتين هادي كنجيبها بالمغرب، سي لا جيلاتين هادي هي، يعني لا جيلاتين حلال كما راكم تشوفوا معايا. فوالا، ماشي هذه اللي كتباع في اوشون ولا هذه يعني اخرى، كنجيبها بالبلاد. وفوالا سي دلا جيلاتين حلال. دونك كوم جو ديزي جي 3 فوي دو جيلاتين. عندي 3 ديال الاوراق تاع لا جيلاتين كما تشوفوا هكا دايرين على هذا الشكل طوال، وغادي نقسمهم على زوج، وغادي ندير لهم الماء. Voilà. Comme vous voyez, j'ai mis les 3 feuilles de gélatine et donc je vais ajouter l'eau pour les ramollir. وغادي نضيف لهم الماء ونخليهم دو كوتي على جنب باش يعني كيرطابوا. وغادي نبدي على بركه الله. غادي ندي واحد لا كاسرول. و donc خصني pour هاد لا باناكوتا il me faut là j'ai 2 verres de sucre. 2 verres de sucre, voyez-vous. Voilà, 2 verres de sucre. Donc je mets mes deux verres de sucre dans la casserole. ندير السكر ديالي في الكاسرونه ونزيد عليه جي 3 verres de lait. عندي 3 ديال الكيسان تاع الحليب. Donc ensuite je rajoute le lait. J'ai 3 verres de lait. Voilà. Et nous avons besoin de crème entière. Donc خصني جوج نتاع لا كريم entière، وخص تكون هذه 30% de matière grasse كما كتشوفوا معايا. نشوف واش راكم تشوفوا. فوالا، كنتمنى تكونوا شفتوها. يعني سي كريم ليكيد مي انتيير، يعني ماشي هذيك كاينه هذه اللي مكتوبه بالاحمر وكاينه الاخرى اللي مكتوبه بالازرق. حنا خصنا هذه اللي مكتوبه بالاحمر انتيير، المهم خصها تكون انتيير. خصني زوج. Donc comme je disais, nous avons besoin de 2 crèmes entières pour cette recette de panna cotta. Je rajoute mes 2 crèmes liquides entières. Voilà, ça me donne ça. Voici la première. Ensuite la deuxième. Voilà. J'essaye de faire les deux. J'essaye de traduire en français, mais c'est pas facile. Je vous avoue que c'est pas facile de faire les deux en même temps. Donc راني نسيي ندير لكم بالفرنساويه وبالعربيه، مي ماشي تسهل عليا باش نخلط الفرنساويه والعربيه. انا في الاول كنت بغيت ندير هاد لاشين غير بالفرنساويه، ولكن كاين بزاف الامهات اللي ما يفهموش على داك الشيء اللي قلت نديرها بالعربيه. و دابا شفت عاودا كاين اللي ما يفهموش العربيه، الوغ قلت غادي نسيي ندير لي دو، العربيه والفرنساويه. نتمنى كلشي يفهموني و فوالا ويصبروا معايا على هاد لي زيسبليكاسيون اللي كنقول لكم. راني عاد جديده، ونتمنى ديروا ابوني وديروا لي انكوراجيوني باش نزيدوا لقدام باذن الله. Alors voilà, nous avons donc mes 2 crèmes liquides, c'est bon. Et donc je vais mélanger le tout. غادي نخلط كل هاد الشيء، هاد المقادير كامل درتها هنايا، نخلطهم مزيان هكا كما راكم تشوفوا معايا. نخلطهم باش داك السكر ما يبقاش لتحت. Donc je disais qu'il fallait bien mélanger. Et voilà, il faut bien mélanger, il faut pas laisser le sucre
اون با. ensuite ها هي هاد لا جيلاتين تاعنا ترخفت هادي ولات كتولي على هاد الشكل كما راكم تشوفوا معايا. كتولي هكا لا جيلاتين هي كتولي بحال يعني كترطاب وكتولي على هاد الشكل هكا. دونك notre gélatine est prête. Je vais la mettre dans un verre comme ça de côté. Voilà. Et غادي ندير هاد الحليب على النار خفيفه وغادي نبقى نخلط هكا. Donc je vais le mettre sur feu doux et en mélangeant. Donc je vais le mettre sur غادي نديرو على البوطه نقسلو ونرجع معكم باذن الله. كما راكم تشوفوا معايا رديتو يحمى. هاد المقادير كامله الحليب مع لا كريم كتحمى لنا على هاد الشيء. كي تحسوا بها حمات vous rajoutez la gélatine يعني on la met à chauffer et en mélangeant bien. Et une fois que c'est assez chaud on rajoute la gélatine. faut la faire fondre avec. Voilà. وكنبقاو ندورو هكا كندورو حتى يعني خص ديك لا جيلاتين تذوب مع داك الحليب. راها كتذوب خصها هي شي حاجه حاميه باش تذوب يعني تذوب. دونك سي بور سا خلينا الحليب مع لا كريم حتى يحمى وعاد نضيفوا لها لا جيلاتين. فوالا ونبقاو نخلطوا هكذا وراها دابت صافي. يعني اين فوا تحسوا بها بلا صافي دابت تقدروا تطفيو البوطه وديروهم في لي فيرين تاعكم. Voilà. Donc la gélatine elle a fondu avec le lait et la crème. On va pouvoir éteindre le feu. Voilà. Et c'est prêt. Que voilà, il me reste plus qu'à les mettre dans les verrines. Donc ما باقي لي صافي طفي راه موجود صايي. يعني هاد الوصفه ديالي صافي وجدت ما يعني دخلت ما لصقت لياش. و فوالا ولا جيلاتين دابت فيها. غادي نديرهم في لي فيرين ديالي ونخليهم في الثلاجه على حساب 3 سوايع حتى ل 4 سوايع. انا غادي نخليهم ليله كامله بالاحسن تخليوهم ليله كامله كيصبحوا يعني شادين راسهم و فوالا بالاحسن. ولكن اللي بغات ديرها مع الصباح للعشيه تقدر ديرها ما كان مشكل. فوالا ونتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها في ديوركم. ما بقات لي الا يعني نديرهم في كيسميتو في لي فيرين ونولي معكم باذن الله. فوالا البنات كما راكم تشوفوا معايا صافي لا باناكوتا تاعي وجدت. دونك عمرت بهاد لي فيرين تاعي كبار. يعني عمرت 8 تاع الكيسان هكا. عندي هنا 6 وزوج راهم دو كوتي. دونك الا بغيتو ديروا لي فيغ صغار غادي تخرج لكم اكثر. لي بيوتيت فيرين تخرج لكم حتى ل 20 وحده. Voilà, comme je disais, donc voilà, j'ai rempli mes verrines. Mais les miennes elles sont assez grandes. J'en ai eu à peu près 8, voilà. Il y en a 6 ici, 2 que j'ai déjà commencé à mettre au frais. Voilà, j'en ai 8. Mais vous pouvez utiliser les petites verrines. Et bon, vous aurez une quantité plus grande. فوالا نتمنى تكون عجبتكم هاد الوصفه وتجربوها. راها سهله واقتصاديه وكتخرج لكم يعني بزاف. وفوالا وكتجي كتحمق يعني. وابخي فزافي الشوا تقدروا تزوقوها بلي ان كولي د فريز ولا حاجه اللي بغيتو شوكولا ولا اللي بغيتو. غادي تشوفوا معايا غدا التزيين باذن الله. دونك انا غادي نخليهم في اوفري توت لا نوي. وغدا باذن الله غادي نوريكم يعني الوصفه الاخيره للتزيين. غادي نزينهم ما عارفاش باش غادي نزينهم ولكن غادي نزينهم بشي حاجه باذن الله. المهم نخليكم وما تنساوش البنات الا بغيتوا لي وصفات بحال هكا خصكم تعاونوني وتقسموا ديروا بارطاجيو لي فيديو ديالي باش تستافدوا بهم. انا كندير لكم هذا الشيء باش تستافدوا يعني باغيه باش كل وحده تعلم يعني شي حاجه بسيطه كتخرجي بها شي حاجه كبيره.
قسموا لي، بارطاجيو لي فيديو، ابونيفو، وخليو لي كومونتير الى كيعجبكم هذا الشيء اللي ندير لكم، باش باذن الله نزيد يعني نعطيكم فكرات اخرين. راه ما شاء الله عندي شله الوصفات هكا اللي ساهلين وكيجيو بنين. ما بقى لي الا نودعكم باذن الله ونقول لكم n'oubliez pas de vous abonner و à la prochaine vidéo باذن الله. allez السلام عليكم واسمحوا لي parce que c'est pas facile de faire les deux, يعني à la fois en français et à la fois en arabe. J'essaye de faire les deux, mais bon, c'est pas, je vous avoue que c'est pas facile. فوالا كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو وتكونوا فهمتوا، لحقاش نخلط الفرنساويه مع العربيه ما عرفوش واش فاهمين شي حاجه ولا لا. ونتمنى تكونوا فهمتوا. نخليكم باذن الله على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم، تصبحون على خير. بغيت نقرب لكم الكاميرا، كتجي على هذا الشكل هكا. شوفوا كيفاش كيجي رائع، المنظر ديالو كيجي رائع. شوفوا هكا لي فيغين. وغادي نديرهم في الثلاجه، نخليهم يبردوا على حساب على حساب 15 20 مينوت صافي يكونوا موجودين. كيجي على هذا الشكل هكا. فوالا انا درت فيهم الشوكولا، مي اللي بغات دير لا فريز دير، واللي ما باغياش دير حتى تخليهم هكا عاديين تقدر aussi. Voilà, ça donne ça. Donc, je les remets au frais 15 voire 20 minutes et c'est bon. Donc, voilà. نتمنى تعجبكم هاد الوصفة وتجربوها، راها سهلة وبنينة ونتمنى تعجبكم. واللي عجبت له ما تنساش تبارطاجي et abonnez-vous pour plus de nouveautés Inch'Allah. Voilà, ça donne ça. Et voyez-vous comme ça. Et je vous dis à la prochaine vidéo, bi'idhnillah. Voilà, j'espère que vous allez aimer. Et n'oubliez pas de vous abonner pour m'encourager plus à vous faire des recettes faciles. Et voilà. نتمنى تعجبكم هذه الوصفة، واللي عجبات له ما تنساش تبارطاجي، وباش يعني تانكوراجيوني باش نوجد لكم هكا يعني الوصفات اللي سهلات وما شاء الله كيجيو رائعين. هكا ديري شي حفله ولا شي حاجه توجدي هذا الشكل هكا، كيعطينا منظر شي حاجه بسيطه وكتخرجي بها شي حاجه اللي زعما ممتازه. فوالا غادي نخليكم البنات وتهلاو في راسكم والسلام عليكم.